انتم. احنا عاد الدنيا تبدلت ميسا والدنيا تطورت، واحنا معكم، انتم زاد معنا على ميركادو TV، ال télé-shopping نتاعكم، نلقاو لكم ديما les solutions بالطبيعة بحاجة سهلة مهله. ميسا ميسا ميسا. انا نقول لك عاوني وانت تحكي. لحظه، خلينا نفسر لك كيفاش باش نعاونك انا. شكون معنا نحن في البلاتو؟ به خلود، انا عندي مشكله، à part انه ديما فاليجات كي نبدا مسافرة en voyage ما يرفعوليش دبشي ونحب نحط اكثر. عندي زاده مشكلة نتاع rangement في الدار. نعرفوا لي surtout كي بدا عندنا des espaces صغار، les couettes، الفراشيات، الحوايج généralement surtout نتاع الشتاء ولا حتى زاده نتاع الصيف ياخذوا برشا espace. وماك تعرف توا هكا ال dressing كبروا هكا، ما نعرفش احنا حوايجنا برشا ولا الدريسينغات ماشية صغار، donc ماذا بيا une solution de rangement. هيا خلود، ورينا ال solution magique نتاع اليوم. توا باش نبداو بال rangement نتاع الفاليجه ومن بعد نوريكم كيفاش ال rangement نتاع les couvertures. donc هذه هي ال solution magique. هذايا ال sac de rangement. taille L. taille L، donc شنو هما les tailles اللي عندنا؟ عندنا 4 tailles: L، XL، XXL et jumbo. يلا. خلود. alors ما يساعوني. donc فما هوني ouverture، OK. هذه شنو هي هذه؟ هذه باش نحطوا l'aspirateur لهنا، ال tube تاع l'aspirateur. donc شنو هو le concept نتاع ال sac de rangement هذا؟ c'est quoi le concept؟ donc باش تجبد الهواء هكاك، ما عادش يولي فما هواء في وسط ال sac، وهكاك تربح plus 75% من l'espace. اهبط. voilà، مسكره. نفس الحكاية. Ben, moi, je c'est magique. تفرج، مستوية مريقله، تنجم تتحط هكا directement في ال dressing ويجوا فوقها برشا. كما قاعدين تشوفوا، الفليجه ما زالت نجم تهز. نحط mes produits ونحط صبابتي ونحط الكابوت الاحمر. donc en plus que ça تحمي الدبش وكل شيء، donc غبرة ولا تحمي من الغبرة، من دي ومن les insectes. انا نتصور مثلا les couettes وكل الفرارش والخطاوات الكل اللي عندنا في الدار اللي ياخذوا برشا بلايص. انا généralement في دارنا نعرف اللي عندنا زوز خزين تقريبا الكل هكا فرارش وكواتات، donc هذه ال solution. اول عبد نتصور اللي va adhérer هي الوالده. ترى ورينا ك solution. لا، خلينا نشوفوا نحن نتاع les couettes. انا كان نعطيك par exemple هذوما ترى. voilà، هذا ال sac sous vide avec housse كيما تشوفوا، و la hauteur نتاع ال housse تخلي. اما استنى، شنو هي ال sac هذايا خلود؟ هذايا شبيها ال sac محطوطة في وسط صندوق كيما هكا، housse de rangement. هذايا housse de rangement، la hauteur نتاعو كيما تشوفوا ينجم نخبيو فيه les couettes، الحاجات اللي vraiment عندها volume كبير. يلا ترى. نحل انا l'aspirateur. اي هاي ترى، travail d'équipe. هاني بدات الامور تمشي بطبيعتها. لحظة لحظة، voilà، بام. نتصور c'est bon خلود؟ c'est bon، اي. donc نحب نذكر زاد السادة المشاهدين الكل اللي ما عندوش ال aspirateur، donc عندنا البومب، عندنا ال pack هذاك. donc نجموا نشوفوا اللي vraiment ال couettes اللي كنا نراو فيها كبيرة على الاخر، deux couettes ولا trois، ولاو هكا، والصندوق مازال نجموا نحطوا فيه برشا حاجات اخرين. donc le sac de rangement هذوما les deux couettes. هذايا ال taille réelle نتاع ال couette اللي خليناها لهنا. هذايا ال taille réelle نتاع les deux couettes، وهذايا ال taille اللي ولا فيها. voilà، donc on peut voir facilement. les sacs محلاهم en fait كي يتحطوا في ال dressing يبداو منظمين فوق بعضهم، مزيانين حتى esthétiquement، بالحق مزيانين. donc تنجموا تاخذوا les sacs هذوما pour les couettes الكبار، الفرارش، الحاجات الكبابط، الحاجات الكبار تنجموا تحطوهم هكا. sinon pour les vêtements الاخرين عندنا les packs هذوكم اللي غاديكا، donc avec format L، XL، XXL و jumbo. oui، وهذه عندنا فيها deux formats. اللي هما؟ عندنا L وال XXL. بالنسبة ل les sacs sous vide نتاع la marque Magic Saver Bag، تنجموا تاخذوا ال pack اللي فيه un lot de 3 sacs cube L، une housse 42 x 40 x 25 cm، معاهم une housse 50 x 65 x 25 cm، مع بعضهم ب 109 دينارات أكاهو. والا ال pack اللي تلقاو فيه un lot de 3 sacs cube XL، 3 sacs cube XXL و 3 sacs cube jumbo ب 99 دينارات و900 مليم، prix Mercado TV. كما قال لكم ايمن، تربحكم برشا espace وتخلي لكم حوايجكم كما شفتوا intacts. donc ال deal هذايا تلقاوها على mercado.tn، donc ادخلوا على ال site et profitez de nos promos. انتم اللي تبعوا فينا، كان نسالكم كيف انا بعد نهار خدمه، تعب، ماشي جاي، وقفه، سوقان، et cetera، ماذا بيكم بعد ما تروح للدار تلقى divan تتمد عليه هكا وتقول يا ربي شكون يعمل لي مساج؟ انا واحد من الناس ما هذا نفس الحكايه، كل نهار ديما نحكيو. اش خليك انت كل ما نروح ونقول لك راني تعبه ايمن وعديت نهار tournage، اعمل لي مساج، تجيني تجري؟ انا اولا ما فهمتكمش علاش تتعاركوا من قبيله، وقت اللي Relax House موجودة في تونس عندها 14 سنه، العام الجاي ان شاء الله نحتفلوا بالعام 15. عندنا tous les produits de A à Z pour tout ce qui est massage. Le premier produit اللي باش نقدموه اليوم هو ال dauphin massant. هو صغير الحجم، petit mais efficace. ال dauphin massant. massant هو اللي هو هذا. لاله ميسه، donc il est très beau، il est esthétique، il est راهو احدث ما ثم واكثر تطور في ميدان التدليك. هذا il est breveté في ال collège américain. Il est recommandé par les orthopédistes، que ce soit ici، que ce soit à l'étranger. هذا par exemple le petit appareil هذا، عندنا des زبائن نتاعنا اللي اقتناو le dauphin massant، عندهم 10 سنين، نكلموهم يقولوا لنا c'est impeccable. donc garantie، يعني هذايا garantie. هو garantie 2 ans، نعطيهم 20 سنه. donc la garantie هي في موجودة عندنا لمدة عامين، لكن سي كمال هوني على عهد عليك، قلت له عندك 10 سنين. 12 مليون téléspectateurs، 20 سنة garantie من عندي انا. هذايا نجموا نعملوا به مساج للبدن الكل. البدن الكل، tout le corps فيه. نشوفوا يخدم هكا. voilà، في 3 vitesses donc. في 3 vitesses، في هذه وهذايا اقل شويه. donc قلنا ال dauphin massant هذا فيه 3 vitesses déjà وفيه des têtes، يعني يركبوا هونيا. بعد déjà هكا sans tête، ça fonctionne. هو هكا sans tête يتسمى. sans tête، ça fonctionne très bien. من فضلك سي كمال، هاكم هما les têtes بحذاك. 3 têtes en silicone. donc سي كمال، انا نحب نسال، هكا وين نجموا نستعملوه sans tête؟ شنو هما les parties نتاع البدن؟ partout le corps. فين عندكم الام، فين تحسوا بشوية وجايع، فين تحسوا تحبوا ترخيوا شوية الاعصاب نتاعكم، les nerfs، فما بلاصه تحبوا تسخنوها، parce que l'effet d'élimination de la cellulite، فهمت؟ السيلوليت يلزمك تسخن البلاصه. يعني ينحي les rondeurs en fait، puisque فما سيلوليت وثما ينجم le produit هذايا il casse ال graisse يعني. il casse ال graisse، mais ياكل الشحم شويه. donc هذايا سيلوليت. هذايا ال tête الاولى للسيلوليت، كيفاش تركب؟ تركب normal، تحس un petit tac، ça y est et c'est parti. d'accord، donc هذايا tête اكثرية tout ce qui est cellulite وهكا au niveau peut-être من les hanches. les endroits اللي تحس فيهم. donc ينحي ال cellulite. ال tête الثانيه؟ alors la tête الثانيه، alors je vais arrêter، j'arrête au milieu. نحيو ال tête، facilement retirable. facilement، ouais. هذه تصلح لل drainage تاع الوجه. نحي les cernes. حتى فوق الشعر. massage capillaire. C'est الاسترخاء. Beaucoup plus pour relaxation. la relaxation، la détente، voilà. Pour le bien-être نتاع الوجه. Voilà. انا عندي سؤال. جربوا عليك. عندك اللحية ça va، impeccable، جربتي. انا عندي سؤال، est-ce que نجموا les têtes هذوما و l'appareil هذايا نستعملوه par exemple avec une crème amincissante ولا une huile amincissante؟ tout à fait، سؤال وجيه جدا للميسة. انا نخمم voilà في le côté amincissant اللي هو مشكل برشا نساء. هذوما ce qu'il faut expliquer، اللي لازم تعرفوه، اللي هما en glucose. glucose ما يتهلكش، ما يتعوجش، ما يديفورماش، ونجموا نغسلوه. donc يتغسل. il est lavable à l'eau، بالماء شوية ماء سخون دافي. والا قطنه وشوية alcool. Donc tête هذيا plus amincissante. Oui. وعندنا tête هذيا relaxante لل cuir chevelu، للشعر وللوجه زاده، كان نحبوا هكا نعملوا un massage avec une crème، ال contour des yeux نتاعنا، les cernes وكل شيء. وعندنا la troisième tête. La troisième tête تصلح المفاصل. D'accord. معناتها المفاصل، donc surtout les معناتها les creux، فين عندنا les creux، on peut la faire bouger le dauphin تاعنا à ce niveau-là. D'accord. في الساقين زاده. الساقين، là où il y a un creux, on sent le besoin et c'est très efficace. هذه اللي très efficace pour ال dauphin هذا تاعنا خفيف، ما ياخذش بلاصه. ونذكركم انتم اللي قاعدين تتبعوا فينا الكل، تلقاو ال produit هذا بالطبيعة على mercado.tn في rubrique Mercado TV. Le dauphin massant de la marque Relax House موجود على mercado.tn وتنجموا تكمنديوه ب 139 دينار prix Mercado TV. Donc voilà، معنا نحن مع Mercado TV ديما نعطيكم les bons deals اللي موجودين، simple comme bonjour، www.mercado.tn في rubrique Mercado TV. اقعدوا معنا. Donc نذكركم الناس الكل اللي انتم قاعدين تتبعوا فينا توا على Mercado TV، l'émission تاع ال télé-shopping نتاعكم اللي تتعدى كل نهار على قناة الحوار التونسي. وبالطبيعه تلقاو عندنا احسن افاريات واحسن les produits، عندنا اكثر من 5000 produits، عندنا une équipe professionnelle اللي تسهر على الراحة نتاعكم من وقت لوقت. مايسا؟ من 8 حتى ل 6 نتاع العشاء. من 8 حتى ل 6 نتاع العشاء. بالطبيعة ما عليكم كان تدخلوا لل site نتاعنا mercado.tn وتختاروا l'un des produits اللي قاعدين نقدموهم لكم احنا ونحكيو لكم عليهم. انا اليوم نحب نحكي لكم على un produit فيه برشا حاجات، gym set نتاعنا اللي هو Body Sculpture، ال kit Body Sculpture. شنو فيه زعما مايسا؟ Donc ايمن، ال kit نتاعنا de la marque Body Sculpture اللي هي une marque من عام 1965، عندهم اكثر من 55 سنة d'expérience. Donc ال kit نتاعنا اللي هو اسمه gym set باش نلقاو فيه 4 produits. Donc عندنا ال tube de résistance، عندنا les deux haltères اللي يوزنوا 0.5 كيلو، عندنا l'aérobic set وعندنا la boule نتاع الجيم. هذوما الكل نلقاوهم في kit واحد على mercado.tn في ال rubrique Mercado TV. Donc voilà، في ال rubrique Mercado TV على ال site نتاعنا mercado.tn تنجموا تلقاو احسن الافاريات et les meilleurs deals. انت monsieur، madame، mademoiselle في الدار كان تحب تعمل sport بال kit هذا، ال kit اللي كما قلت لكم ميسا فيه برشا حاجات، تنجموا في الدار، في الصالون، انت تاكل، انت تتفرج فينا et cetera، تعمل sport حتى وانت تاكلي، على خاطر نجموا نخدموا زاده ال biceps، ال triceps، نخدموا les abdos، الظهر et cetera بال kit نتاعنا هذا. Donc وين نلقاو ميسا؟ في mercado.tn. Donc نجموا نخدموا les muscles نتاع البدن الكل، وكيف كيف عندنا une pompe اللي نجموا ننفخوا بها ال boule de gym، هكاك نجموا ننفخوها ونفشوها وقت ما نحبوا، ونجموا حتى نهزوا ال kit معانا هذايا en extérieur باش نعملوا des exercices en extérieur. Donc نجموا نخدموا les exercices في الدار، نجموا زاده نخدموهم en extérieur، ماهوش رزين، donc نجموا نهزوه partout. نجموا تعملوا économie ب 30 دينار كاملين على ال Body Sculpture gym set كان تكمانديوها من mercado.tn ب 169 في عوض 199 دينار. Donc voilà، كيما مكتوب في ال site نتاعنا، idéal pour l'aérobic وزاد في ال home training، يعني حتى في الدار تنجم تعمل l'entraînement تاعك. Donc من غير ما تلوج برشا، ما عندك ما تلوج في حتى بلاصة اخرى، تلقاه كان عندنا نحن في mercado.tn. Donc généralement الناس اللي تحب تعمل sport، ثم une boule، ثم حاجة مدورة كي يلقاوها في les salles de sport ولا وقت اللي يحبوا يمشيو يشريو ال matériel تاع sport et cetera، et ils se demandent شنيا زعما، شنيا مايسا هذايا؟ والله حتى انا نشوفها برشا sur les réseaux sociaux، نشوفها sur Instagram، نتبع quelques coachs هكا، ماذا بيا نجربها انا. Mais قبل ما نجربها خلينا نحكيو عليها اكثر مع ال coach سام وال coach سلوى. عسلامة coach. عسلامة. Ça va؟ انتم اللي باش تقولوا لنا شنيا هذايا الكعبوره، الكره ال magique. Ballon magique. اه يا سام، احكينا عليها. En fait, gym ball, نجمو نعيطوا لها gym ball، تنجم تعمل بها renforcement، des exercices de cardio. En plus, ديما زاد il la conseille pour les femmes enceintes. خاطر elle est très facile à manipuler, tu vois. لا تعمل بها les exercices نتاع l'étirement، نتاع الظهر، نتاع les abdominaux، نتاع البدن كامل en fait. Donc ماذا بيا سام كان تورينا quelques exercices. Bien sûr. Les talons يبداو collés au sol. باش نخدموا hop biceps. تو هكا سام شاد l'équilibre، ما risque pas باش تطيح ولا حاجه؟ Bien sûr, le dos tendu. مرافق السقين، hop نهبط ونطلع. Donc l'exercice هذا سام يخدم exactement؟ Biceps. ال biceps، OK. نجمو نخدمو زيدا les pectoraux، la poitrine. Hop. Écartement. On doit juste garder la colonne vertébrale alignée avec le bassin. Donc ça, exactement, tout est dans le positionnement وين انت تقعد exactement. في وعندنا ال partie هذه تساعدنا على l'équilibre. نجمو نخدمو زاده les pompes. Donc سام، l'exercice هذا اللي كنت تخدم فيه انت شنو يعمل بالضبط؟ يعمل renforcement على ال ceinture abdominale. En même temps نجمو نخدمو بيه les bras و les pectoraux. نجم تخدم الساقين هوني par exemple؟ Bien sûr، تخدم الساقين. ترى اعطينا exercice. تقعد هكا. Donc هوني استعملنا ال boule اكاهاو. Boule اكاهاو. D'accord. Tu contractes. باش نخدموا l'intérieur des cuisses, les adducteurs ou les abdominaux en même temps. Ok. Faut compresser. Hop. Les bras légèrement fléchis. مسكين في القاع. Et je ramène. نجموا بال produit نتاعنا هذا تنجموا تلقاو votre bonheur، على خاطر كيما كان تايو وريسام خدمنا تقريبا trois zones، خدمنا l'abdo، خدمنا الساقين، وخدمنا les adducteurs. Oui. Voilà. وخفيفة surtout، donc نجموا نهزوها نخدموا بها en extérieur زاده. Bien sûr. Donc نجموا بعد ما نروحوا من الخدمة واحد يرتاح شوية، بعد ياخذ البالون، يعمل quelques exercices de renforcement musculaire et plusieurs exercices de relaxation et de relâchement. Donc les exercices هذوما نجموا bien sûr بال boule نتاعنا هذايا magique نجموا نعملوا des exercices d'étirement, des exercices de stretching, des exercices de renforcement musculaire. وثم سؤال يسالوا اي واحد ميسا، en principe تعرفوا خاطر ديما نسالوا انا السؤال هذا. Est-ce que بال boule هذايا يا سام نطيحوا في البوا، نضعفوا، نحيوا الكرش يا سام؟ En fait, ça fait travailler une finition musculaire, معناها تفصيل نتاع البدن. Il faut juste travailler les mouvements avec un nombre de répétitions كبير. D'accord، donc نشدوا نفس l'exercice نعاودوه برشا مرات، وقتها نجموا نطيحوا في الميزان. صحيح ميسا، en fait باش تولي تتعب بال nombre de répétitions, non pas بال poids، مش كيما في les salles de sport ترزن ترزن. Donc généralement نخدموا نحن entre 2 et 3 et 4 répétitions maximum. Non, plus. Plus. 3 séries de 20, Tu fais par exemple. Exactement, c'est ça. 3 séries de 30. Voilà. اعطيني وريني une série par exemple. Un nombre de répétitions, يعني نخدموا plusieurs fois. Et c'est très fatigant. سام، وريني une série فيسع فيسع اللي انا مثلا تخدم لي ال partie هذه مثلا نتاع بدني، ال partie نتاع الكرش. Les abdominaux. Les abdominaux. اعطيني une série وقولي قداش نعاودها من مرة. Par exemple là. Faut garder le bassin aligné avec la colonne vertébrale. Tu fais des crunchs, hop. Tu contractes. باش نخدموا exactement الكرش. Donc هذه نعاودها 20 مرة. 20، 25. 3 séries fois 20. 20 مرة c'est rien. 3 fois 20، 60. 60 مرة. زيدوا حاجة اخرى ترى. اي اي اي. نجموا نخدموا زيد les squats و stabilité نتاع ceinture abdominale en même temps. باهي. Exercice ساهل، juste نعاودوه برشا مرات باش نتحصلوا على ال résultat اللي حاجتنا به. Les talons collés au sol, squat, tu contractes, un temps d'arrêt. Hop et en haut. Donc, grâce au produit Body Sculpture, ال boule noyau Pilates، نجموا نعملوا renforcement musculaire، نجموا نطيحوا في الميزان، نجموا نعملوا relaxation، ونجموا زاده نعملوا les exercices d'étirement زاده هكا ولا؟ Bien sûr. باهي. OK، انا عجبتني ايمن هذايا ال boule، بربي فشوها لي واعطيوني نروح بها معايا. La boule noyau Pilates موجودة لبرا ب 119 دينار، ميركادو تحط على ذمتكم 89,000 أكاهو. Donc كان انتم كيفي انا تحبوا تضعفوا ولا تحبوا تعملوا sculpture نتاع بدن، bien sûr le produit نتاعنا هذا تلقاوه على ميركادو.tn. انا نحب نشكر les coachs نتاعنا سلوى وسام، merci beaucoup ليكم انتم. وكان تحبوا انتم تضعفوا وحدكم في الدار، ما يساوين يلقاوها؟ Donc ايمن ساهل برشا، bien sûr يلقاوها على ميركادو.tn، rubrique ميركادو تي في، والا زاد نجموا يكلمونا على numéro التليفون 31 333 666، وهكاك ال boule magique هذايا تجيهم حتى الباب الدار. مايسا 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 مايسا، s'il te plaît، ديما يعيشك نقول لك كي تبدا طيب ولا حاجة هذايا هالبرا ما عادش تحطها à l'extérieur امان. شو مشكلتك انت ايمن؟ Mais c'est tout simplement une question de sécurité، ما نجموش نحطوا ال bras à l'extérieur، بالله خلينا نقلها هذا. بربي خلي قلت لك قداش مرة ما عادش دخلت عليا الكوجينه. C'est bon. شنو هي الحكاية كيفاش نحى هذا؟ ال bras نجموا نحيوها ونجموا نستعملوها في القلايات الكل. وانت منين جبتهم القلايات هذو؟ من ميركادو.tn يا ايمن، يا خليني تحبني نقضي. باهي، وانت في شنو هي الحكاية ال festin هذا باش قاعد تعمل؟ اليوم عندنا شيف دالي مستدعي العشاء، donc باش نعمل légumes sautés، باش نعمل له des tranches نتاع ستيك. ها هو الشيف. مرحبا شيف، مرحبا، اجا اخلط شوف التلميذة نتاعك. ريحه هايلة. مازلت ما حضرت شيء. لا هي تقريبا اسمعني، انت ملي جيت invitée يا دالي باش ترسلك انت طيبه، ما bon بربي قبل ما نحكيو على التطيب يا دالي، احكي لي على ال set هذايا مايسا، خاطر شريته بالطبيعة من ميركادو.tn، واحنا توا قاعدين نحكيو للسادة المشاهدين معنا على les avantages نتاع ال set هذاك. هي c'est une marque italienne. Oui، donc هذاك علاش ميسا يعطيها الصحة اللي خد تستعمل فيها les poêles TVS. حبيت نقول لك حاجة يا ايمن، في بالك les poêles TVS تخليها فوق الغاز وتسخن ال poêle وحطيت فوقها ال légumes وتمشي تعمل دوره وسكت ولدك والكل وتعاود ترجع تدخل ال légumes ماهيش محروقة. اش معناتها يعني هي ما تشدش؟ ما تشدش. OK. خاطر فيها deux couches في ال poêle نتاعنا، donc حتى تسخن ما تتحرقش. انا احسن حكاية شيف تعجبني هي oui اللي بغا ما فماش هاك برشا اللي بغا حاسيلو فوق الغاز، de telle façon نجمو نستعملوا les quatre feux، ما عندناش هاي bras منا bras ضربه منا bras ضربه منا bras كيما يقول لي ايمن ما عادش خليها منا، donc on gagne de l'espace. وهذوما ما يسمعها عندك هذيك هما فما 8 pièces chef، فما هذوما زوز gants ال gants cuillère en bois، وهذوما نحطوا حاجة سخونة. oui فما ال poêle 24 سنتيمتر 28 وفما الكاسرول 18. كيف ما يسا ال poêles هذوما يخدموا induction ويخدموا على les feux normal ويخدموا زاد كيف كيف نجموا نهزوها ال poêle هذايا ونحطوها في ال four ونحيو ال bras باش نطيبوا حاجة في ال four. Donc قداش عندنا من pièces؟ 1 2 3 4 5 6 7 وعندنا 7 7 ال bras. ما ننساوش ال couvercle زاده. ال couvercle هذا كان صدقني ربي هو l'offre spéciale نتاعنا في ميركادو في ميركادو.tn. ال couvercle هذا تلقاوه spécialement في l'offre عندنا نحن. Donc نحطوا les deux tranches نتاع ال filet نتاعنا في ال poêle نتاعنا، voilà كيما قاعد تشوف في المخلأ نتاعنا. Donc chef هي فيها un revêtement Hypertech Pro، هذاك علاش تخلي protection en fait. Voilà protection وتخلي ال produit نتاعنا ما يتحرقش وال poêle بيدها ما تتحرقش. ال poêle بيدها ما تتحرقش. تو فيهم garantie هذوما؟ Bien sûr ايمن قداش؟ 5 سنين garantie. 5 سنوات 5 سنين garantie. D'accord. ديما عندي مشكلة مع مايسه في القلايات، تقول لي لا القلايه تاعي جديدة ما تمسهاش ما تعملش، على خاطر خويا عندي كل تخربيش شوية، mais هذايا apparemment هذايا الباهي فيها اللي هي ما تتخبش، تقعد كيما هي ما تفسدش، وحتى في التنظيف نتاعها راهي ياسر سهلة برشا سهلة. فما حاجة اخرى justement ميسا ماذا بينا عندنا une répartition نتاع chaleur على كبر القلايه، معناها مش chaleur تقعد في بلاصة واحدة. بال revêtement هذايا كيما اللي نشوفوا فيه توا تصير la répartition على القلايه الكل والا على ال poêle هذايا نتاعنا. En plus apparemment زاد سهلة حتى في التنظيف من بعد تنشوفها. Oui كيف كيف ميسا كيما قاعدة تشوف، شفتي ال poêle نتاعنا ما يشد فيها حتى شيء، donc تقعد كيما هي الصوص نتاعنا ما تلصقش وما يتشدش جملة. Voilà كيما قاعدة تشوف الصوص نتاعنا ما تشدش وتقعد كيما هي. زعما من ال poêle ولا منك انت؟ من الزوز. ال poêle اكثر مني. Italienne، c'est marque italienne en principe. Mamma mia تصور مقرونة كيما نعرفين طليانيه شيف قاعدة تتسوتا هوني. Oui مادام تحكي pesto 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 تلاقي باين ميسا non؟ Bien sûr. Juste ميسا حبيت نوريك حاجة اللي راهو، حبيت نوريك اللي راهو حتى بالماء بركة راهي ال poêle بتاعنا تنضاف. شوف voilà كيما قاعدين تشوفوا. Voilà اش قولك ايمن؟ هايلة الحكاية هذيا vite fait ما يساريت حتى التنظيف لفلف. Et surtout ال rangement ديما ما عندناش بلايص. En plus que ça و en plus que ça مايسا زاد نجم زاد حتى مادام التنظيف لفلفه كان نجم حتى ال poêle هذايا ولا القلايه ولا غيره ولا ال set هذايا الكل يمشي directement في lave-vaisselle، يعني ما تخافش عليه يخرج. Donc نجموا نغسلوها بالماء، نجموا نغسلوها زاده تتحط في lave-vaisselle، نعاودوا نفكروا اللي تتحط ونجموا نستعملوها feu induction، feu بال feu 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 sinon في ال four. Et surtout نجموا زاده نحطوها في ال four كان تحبوا تحطوا حاجة تسخن. والاهم من هذا الكل ديما احنا عندنا نسي مشكلة نتاع rangement في الكوجينه وديما ما عندناش بلاصة، donc نجموا تخملوهم هكايا واحدة في وسط واحدة كيما نشوفوا. Donc puisque ال bras نتاعنا نجموا نحيوها، donc نجموا نحطوهم كيما هكايا ونحطوا ال couvercle من الفوق اللي هو ال set هذا بالطبيعة موجود على ميركادو تي في، تلقاوه في ال télé-shopping تاعكم اللي ديما تابعوا فينا على قناة الحوار التونسي. C'est un set spécial ميركادو تي في. ال poêle TVS ماهي متوفرة في تونس كان في ميركادو وين تلقاوها ب 129 دينار أكاهو ومعاها couvercle 18 سنتيمتر بلاش. أيمن. عليك ال plat هذاك نتاع ال saumon و chef دالي، puisque l'invité نتاعي عليك باللحم، انا مسالش ناكل الخضرة اللي مازالت. donc نتقابلوا احنا مع بعضنا في ال rubrique اللي من بعد. à tout à l'heure. donc voilà، حلقتنا اليوم وفات. عطيناكم les meilleurs deals اللي موجودين عندنا على ميركادو.tn في rubrique ميركادو تي في. بالطبيعة مايسا، انت شنو قولك؟ bien sûr، ما عليهم كان يدخلوا ايمن على ميركادو.tn، يدخلوا ال rubrique كما قلت انت ميركادو تي في، يكمانديو les produits اللي عجبوهم وقضيتهم توصل حتى لباب الدار. ينجموا زاده يكلمونا على numéro تليفون 31 333 666. يظهر لي مقعد كان نقولوا لهم ايمن نتقابلوا غدوه في نفس الوقت. bye bye. bye bye، ciao.